إثماتي سماثينو إيقاد غادي توالين. السلام عليكم ورحمة الله. الزلف الأول مرحبا سيسونا ارتزرارث المغربية فديانت بوساكي أدنوال فكرة ثوكسين نيم ضبرن ذي ثمورثنا يعني ليموجاج دو بلوزيار ريسبونسابل أي غار وكيدي يسقسيين أي غار ديال الوقتاكي أدنسياد نفهمو كذا نبقيون الحرمات نعرض الساكي مكرة توالين الحاليين اسكذ الفساد يعني مسبوط فليقة خاصة كان القرار ثاقين أدنيني باللي فغند سين تسلوات انت مرثل الجزائر يعني لا بريزيدونس مسا عبد العزيز بوتفليقه يقبل القرارات هاكي ادنو غلف تمسا ثاقي دا شي ضرون ذي ثمورثنا مقبل هذا نبدو تدويل ثنا غنروح كان دنسل تقرير يخدم مثلنا سليمان بن عدي وادنو غلارون استخار نكراني مضبراني ديلانو السنقيا ذي الجزائر بعد ذوك حريش نت تغليس ديك وديغون دي السودان العسكر يلاد سيس قسين مقرون يميا عطاس يدي قارن باللي غاياكي يشود غير تمثالت لا كوكايينيكس وسنن السمسالت كمال بوشي ماشا استقسي ذاكي عند لا تخدمت ذي تمثال ذاكي منظره باللي الشراع ذي الجزائر وإلا راه ذي منن يمي خاسوما إلاد واستخار نمضبرناكي لا معنى ولاش لمحاسبة أحارف الفساد يقفذا وذافو السناكي بلا شك يشود غير الفرانين تسلويث 2019 ذي تورا إلا قد نيني باللي يفضاو مع بار مقرن ذي قاشوش الحكوم يروي ذا يطفن الحكوم ذي ثمورث الجزائر منظرة باللي كاسي ثمان نظام مازال كان 10 وقرون غف 9 افريل 2019 وذافو يبغى يفقن باللي يسعى لفغي غسارتي يوكن ديال ثلاث وطناكي يقنخرن مرا تيسوديوين الدولة أكن يبغو يلي ثمورتنا الجزائر تيدير الشدان تسارتيث ورجين إثبويض غير تسويع شفان ثاكي الفساد مرا يحوس يسوديوين الدولة أرنو ثورا تيسودا العسكر دقي ثورا إلا كنرجو ديغن أوليس غف فرانين تسلويث 2019 وكن يبغو يلي الخليفة نسلوي عبد العزيز بوتفليقة غاسلوي بوتفليقة ماذا قلا يرشح ديمانيس إثاليتيس 5 بلا شك تمثلت مقرون ديال الجزائر ني غفلان دقي جدود نتسكان اكتخليصون ثفاتورث نتسارتيث بودي طفن تمورث غفتغوزين 67 إسكوس أشكرك مثلا سليمان بن عدي في الراب ولا في التقرير هكي إثوال أمد غالب كرا يسقسيين إيديف كان مثلا سليمان دي رافولينس إسقسيين هكي أي غار يعني لم تخرنا ثوكسا يمضبر ناقي ذي الوقت هكي ذي المحاربة الفساد ناس توشد أفتذيان إن هضر في الناس الطاس دي ثاقي هكي مقارن لافير دي لا كوكايين الفرحه مقرن يقول لي كي ناخذ كي ديال البلوتو مثلا ديال البلاطو مثلا توفيق ابن القيسين مسناو دي ثدامسا ايكونوميست ديوني قدشن ذو النار اسرتي هذه اللي كي ناخذ غن مثلا سليمان بن عدي ذا نغماس انت نخدم من التقرير يتوالم ثوره ام كاري توالي الحلايا سي ثمورث هذه اللي كي نغماس اي تميمون محمد ذمستان نافوكا ادي في كتاب مغلينس في سورتو اين يعني لامار يعني لا جوستيس اي غير ولاش كيران الصفا ديال لامراكي دي يعني انتخرا لي ريسبونسابل اللي مضبرن دي ثاكرايك ادفدو غوك مثلا سليمان بن عدي سليمان عسى ما ينك كما الزول فلاك مرحبا سيس الزول نصار الزول توفيق الزول كم سفليد المغرب يا سنت نسلد يعني الرافو اللي تخدم سليمان تصيص قسيين يقول لنا في تمثال ثاقي ادنو غال ذا شو المعنى ينس يعني لو ليموجاجاكي ثوكسياكي خيرا يمضبرن التصي ديالنا دي ثاقي عمن اي غير ذي الوقت ثاقي سقسيون سوز اللي صار اي غير ذي الوقت كيا نضرب بعد ثلث سنين كمال بوشين 700 اقنطار لا كوكايين هذا فوال الجزائري ما هو ياك يكشميت الخوف بعد ما ضرب بلي مازال كان 10 ويقولون غف 9 نتفراني 2019 هقروا من زوج غلين ذكروا عبد الغني الهمل يتبع ثيد من النوبه يتبع ثيد الشيف دو سورتي الاوليه دالجي والساكي الشيف دو سورتي الوهران بلا لي جوج يكتوكسن بلا كرايم
مضبرون داخل سود العسكر ايا كيمارا هذا فول الجزائر يبغى ادي فكن باللي كثاني يسعى العزيمه يوكلني هذه حال الفساد ما هو يكسما التصوريق يكسا غريفه السنيس يكتورا غف توزي كان ناك مازال 10 وقولون غف فرانين تسلويت دونك يبغى يوكد باللي كثان يسعى فولونتي بوليتيك يوكل هذه حال الفساد باللي كاد يوث السلق صح ميال ويديك بغان اسمسخن تيسو ديوين الدولة ناغ لي انستيتيسيون دو ليتا غافاكي يقفدا سوا ديزون ذوك حرفاكي الفساد لانو قاعد ديالنا سمح لي معك وليك سليمان لانو قاعد تبعني يعني هذا شي ضروري دي ثمورتنا ناند باللي يزمر الحال الدعايه تفرنت زوج 2019 اتيلين المحاربه الفساد تكشم مثلا شي تكشم دونك ميم نو ثنيا نروح بلو لوان خدمن الفساد دي زوال سي التيتر دو لا كومبان انت اللي تيس خمسه اخاطر كي ديني بوتفليقه ميم نزرا سميكسن الجنرال هامل اللي تي ا جنيف دونك اذا كذا سقسي ماذا قال لها تسلويت انت ذا يدي سوف انا راي توكسا الهامل يا هل ترى ديك الكاشي ضرب لك سلوي عبد العزيز بوتفليقه لو جور ميم اسمي استخر الهامل اللي جنيف دونك هي كيما راه توتافي داكور هذيك يكشم الدعايه الفوت ايثاليتي خمسه السمان قالت شي لا كونتينيتي الى لا لوت انتي كوربسيون دونك وكيما راه تيوريقين يبغى هذا يورالو ديفو الجزائري يوكل هذه في التصويره هذه شمطمانه وكدود بالليك نتسا هذه يوث سلق صح ميالي فاسن يقفغان اسمسخن لي انستيتيسيون دو ليتا يقفغان هذاك الشمن اطاني وكدود الجزائري لا كوكايين خاطر دينا لا كوكايين كي السباكه انت مشطوح خاطر ما توحظوا فون اللي تيس خمسه تفدا شحال هي كينير خاطر تيمزكوات مسكوره ذي مسلاين كان سيني مذانن لو سينا الى بيانيك خدمن لي انستيتيسيون دو ليتا بور دي ريزون بوليتيك اور كو لا لوا قرد ياكيا ويلا قرا دونك فايك دينا هذا فو بصح يتشورر طورق تاكي الفساد سداو طورق الفساد بليك نكوني نحارب الفساد ايوا نخدم الدوله القانون دونك ياكيا تهكيين إثاري تيس خمسة خاطر كنتوالي 95 97% 98% بوتفليقه ديالو عارف ثالث تيس خمسة خاطر كثيره توت لي دوني سون اون فافور دو بوفوار نزرا ميم مسلايين كي كيتصالحوا السالكين نقولها سي تا ريكونفور يوصلوا بوتفليقه لا لوايتي توتال ورجيني تنوالا مراكيني كيتصالح عيش ديالان الساعه كان بعد مكسن الهامل الناس العسكر يسلكي داطاسي المزيان كواطاناكيا لا دروغ الساعه ساعتين الهامل يوفي دونك لا لوت كلانيك تفقند اسبوساكينيا استخلق شوش ودافو باللي كيلو من نوغ مقرن يواكنيا ثم زواروت يكمل ودافو كلانتور يكمل الحكم 50 سكوس ثورة خاطر هذاك فاشي طاح وسوجي داخل ودافو يا كوما نوتر كلون يكتكي الهملاكي بنا علي بنا علي دوكيد تقسيم القران سليمان يعني امنو تربع كين تص ردي قرن بالك ثدي انت قال لك كوكايين نهضر في اللاس دن تثيك سبنن يعني سبن من زمان دنيني على مونتري على مونتري على سيرفاس على في مونتي لي شوز على سيرفاس باللي لا من نور ذم قران غير من زمان دنيني لوت كلانيك كي سي انتونسيفي دي ثقريه بصح نصر ما تقول كان المسلمين الهمل ان ديون واي وين يبغى هذه حرب الفساد الا قد يزدي تينا سي ميساج القايد صلاح خاطر ما تقول الساعه كان قايد صلاح يا ريز يا ذا ما عبر مو قرن يتقاشوش الحكم يوكلني ادخل الفرس ويبوت الهمل لانه السينيس ديال العمريس يسعى طمع يوكل بوركوا با دي مرشح دخلوا دافو الدوزيام كلون Donc, c'est qui m'a donné et que je n'ai pas dit le clan Bouteflika يغاول pour maîtriser la situation pour dire que l'est يويك زملاز كان داخلين استغلوا دافو فايقين اكن تولي كاين يغلق ورا دومينو دونك والسنغال تولي كان الساقيه استخرون الشيف السورتي الاولياء اورون ديني درس كيتسمى كثير الباطونيه يدي بوين 700 قنطار بوكسوم يضحات بليك بوين داطان لا كوكايين دونك كيما مازال كمل النصار مازال ادو فرارن يقرا النظام يزمر مام روح سلفعد هذه مام رومانيمون غوفرمون ساعتين يدي الدول سنه يدي الدول نعم توفيق عسلمين كيما غزول فلاك يعطيك الصحه النصر ميدو سيدك انا غساكي توفيق نو غلا في تمثال يعني توكسا خيرا مدبرا
ليموجاج دو سيرتان او ريسبونسابل ذا شيء يضرون دي تمورثنا خاصة كان نهضر يعني ليموجاج عبد الغني الهامل اللي ثاقر ياكي يمضبر الله امنزو الله جوندارموري الجنرال مناد ادنو غلف يمضبر يغال اللامان نوهران يعني كسنت ذا شيء يضرونا التص يدارين وفهمنا راه خاصة كان يا با ولاش صفان اللي تمثالينا كين توكسا سي لا ديسيزيون القرار يقبوي مسا عبد العزيز بوتفليقه ونورا يعني اي غار يتنكسن اسك اي سون ليي لافير كين لا كوكايين اسك لا دي زافير دو جوستيس قالنسن زمر غاكيني تمثلتي بوفران تربع ثنسن خاطر يساجي كونترالمون فين دينا سليمان كيني جو بونس بلوس كو تسكين دي يوث تربعت ils font partie du même clan même si هاث عطاس لي كلون يتمشاون دي يتهجين يمن سن يتفرانين دي تدون دي 2019 واقيا استخار نقول ياكي ديضران ذا فران يفرنن ذي تربع سنة كن هذاكين يمنسن افين دنيض فين دينا سليمان كوياكي الشطرة باللي اتسيلي لي زيليكسيون بريزيدونسيال ات اوين فيسا اف لا كوريبسيون من تاخر واستخرا من تاخرنا عدا واستخراجيه نزمر دنيني تمثل تاجي يديران دي سيركل دو لا جوندارمري دو لارمي دو لا بوليس تمثل يقرنان تمثالين حزان الجزائر ذو اسمي دي بض بوتفليقه غير الساعه يبضد يفدل سوريف الحكم ذي مورثنا يرث ذا سوريف الحكم الخداع التكوردا عندها دفغن لي بارون الهيوف يعني مدنو ذار واقين دي الشمن 700 كيلو الهيوف في مورثنا وكي ذويني تسوطفن مدينة جفدا في دينا ولقيت صلاح باللي يفوك لا جوناس الجزائر لا جوناس الجزائر يحوزات وانشتا وذوين النظام اذا غدا بوين نثني الحكم النسن هي alors cette situation renseigne sur un environnement exécrable de la fragilité de l'État et de la justice. Parce que des mourants هات يزبرادني يربحنا ندا تقدر تمنست تمسلم تيجير لا جوستيس افتي يفا اون سيزير هي ادفجن يوجدود امكي دروحت ذواغ الصوضات واستخراجيه ادياوي الخلاص ما تصح تربي انا نروح حرق مثلا ايت ميمون محمد يقول ذي الجزائر ذا مستان انا افوكا سيت ميمون محمد يعطيك الصحه الزلف لك واكيد نشكر التصميم ديك شماضي كيد ناغدي تدويلت بوساكي الزلف الاول مسلخر في الاول مسلخر يرجعون لا الزلف سامه سنين اول كاينين على كل حال جو بارطاج اونتيرمون les analyses des uns et des autres sur la question des enjeux guinéens. خاطر نعم بس محمد بغا ادسلا غدفكا ولكن بغا غدفكا كان يونس قسيمه ولا شوغيليف سلي ضيق مثلا توفيق يعني ناد لا فراجيليتي دو ليتا اي دو لا جوستيس يعني كتشيني ديون دام ستانا افوكا لا بوغاتو يعني تصنض امكانات الحو ثاغدم لا جوستيس دي تمورثنا يعني من توالي لي موجاجاكي الابيل يعني اون غرو دو هو ريسبونسابل ودنا الضراري يعني في دي كادر اللي مشطح ولكن دو هو ريسبونسابل من بعد لافير دو لا كوكايين ذاكي اون سو بوز لا كيسيون اسكسي اسكو سي لا جوستيس راه يخدم من الخدمه ينس اسكو سي ان ريغلومون دو كونت كلانيك جوستومون ركز عليه وقبل الدوره انا بغات دينا باللي الشغله كاينه يزمر لنا اللي 62 سنه لسه ماشي جديد القسم الذكر نكوني
نشفد باللي شاك ايتاب شاك بيريود اي كونستيتوي دون جو باش هكذا الفرون تمثال نسن باسكو ذا منو خاطر تدو لي زيليكسيون اي تدو النظام سي كي مونتا لا دي بريتوندون يا بوكو دو شوز صافي يبدا حاله تصفين الحساب الانسان ويجي تصفين سواء النظام ما تصفين سواء جوستيس نكذب مثال تاقي مرة سي لا جوستيس كي اوني فيكتيم لا جوستيس الجيرياني كنطرم خاطر يسي بغانا تصفضون كرا تمثال كي بغانا رجل اللي كونت نسنة تشقانا لا جوستيس ويسينين شغل تخدم شغليت اما كنسلسلة مسلوي انه طيب اللوح سنة قاعدين اشي قرر في راكينيا وصا شي قدران كل فكات لا جوستيس نسا كونفيونس لا جوستيس سيتادير لا ديسيزيون دي فاضي قابل انا من يس نسلم فمن معناتها مسات نشكي بخليل يكشمن يثبورت فرقاقس يثبورت يثبورت زورات خاطر لا جوستيس تنادو صاشي مشاكل بخليل كينيا كوني نساقي ونتسمى رئيس ونظرارا يا الطريق مشاكل بخليل ونخدم انا تمثال تاقي لا نساقيها تمثال تاقي سوا سوا ونظرارا ماها ملاقيني يتكي نبغي تكارا خاطر نبغى نظر ما يتكي اسمع نظر لا جوستيس لنا انديبوندونت انتسيل بلي لي جوج بصح بغا سون بريسيون سون كي سوا انسترومونتاليزي اورون دي ديسيزيون كونفورميمون على لوا اذا غا صح الانتيم كونفيكسيون نسن اماكن ديالنا بس طيب لوح سنه قاعدان المشكل هو كينيا ونقول مقرحان نغز هو كينيا وما قام منو نسلم ننوميس او فانا ربو يقول لا صلاح جوستيس كينا خاطر يقولو ديس اش كتحوايج تروحونا غورس نعم اكتشيني يعني اوتون كافوكا سي ايت ميمون ام كرات واليض يعني الحاله يثبض الغورس نهضر في ثاغذان في لا جوستيس واد نهضر في الحاله يعني والنار وسارثين تمورت الجزائر سجنوس يعني وما ما صفا يظل سقسنا يمذانا في تمثال تلمسه المد باللي وصار شكل حوس للنورمينس مرة غرض لي كاستيون بوليتيك تمثلت وصف الحساب تمثلت ندرع اكيني لي زيليكسيون اون ترونسبارونت بروبر ديبي 60 اون نونطون بارلي اسمع انا نظر الصح انا في باللي زورنا كل حاله ساقيون زراره انواع بارتينغ زعما ذي وزني سي كومبري لو افالا نزمل خاطر شغل لي زيليكسيون تروكي ونظر اش التسويضه صافي لا جوستيس كيمين تروحوا نعداد في لي بروسي ماشي ديوان النوع ديال لي بروسي ماشي واحد حاشا كينيا النوع لي زافوكا النظام كي ميريت كي دو لوران كي كان يسمعون النوع ديال التريبيونو النوع الند باللي ما تشكي يقلق الحل الرشوات malheureusement la justice ne s'est pas encore défaite de son instrumentalisation. Mais elle est faite وذاك يغدي الزخون تصبح مدير باللي لا جوستيس est indépendante. يعني كنتي ناس تواليض باللي تخدم تبعد فواليد قرن باللي تخدم ستلينس يعني elle est indépendante ديتمورتنا. لا جوستيس الجيريان جو سوي ديزولي دو دير ودهضر غير في لي ماجسترا باسكو الا لي ماجسترا يخدم الخدمه كوم لي افوكا كتهضر سو لانستيتيسيون جوديسيير عندها دونس ماجوريتي دون دي بروسي نوتامون مي كينيا ماشي تهضر على كينيا فيني وكان ثما مشوار كتهضر دون دي بروسي كان كاركتر بوليتيك واذا كان مثلا حكى ربي غير يوار اي قناعي كيني باللي يعدى البروسي كوريكتومون غير يبغوا لو جوج هذه خدمه ينس يدير في مانيس لا غالب لا بريسيون سي فري il doit se comporter en magistrat ولا انت قد ياسومي اما كنت تاسومي سيرتان افوكا وفق ولدينا كيا لا معنى هكا ومعذور وحليل ادريني باللي يوار الحال كيني ورو من غير باللي لي بروسي ميتيني
moi ça a été rendu en bonne et due forme. ما تقرض سي ايت ميمون باللي يوعر الحال امشي يوعر الحاله فاشو باش هذه لي غنبدل باش هذا انا وضي يعني انفغ سي الحاله ان اللاذقس نغ اتفغ لا جوستيس ديال الحاله ان اللاذقس الحاله لا جوستيس امقام يتوافنا شطح وزمرات كتسقف تقول تسقف ذاك الساعه لا جوستيس اكنيو يفنوت ان بون سيتويان ونقبل راه الفطر يفنوت ان بون افوكا يخدم الخدمه ماشي حاجه مالها يدري يتدينونسيت يتسيلي غير ثما القانون الحق يفنوت لو جوج يبغى تمورتي تتساوى لا جوستيس يبغى نتسسي ماليس ديال الشراعينس القانون الله يستقم من التا ايش تاقي باش يلي يشبه ربي يوار الحال سي دي جينيراسيون فورا ما كان مزيك ما كان لونسين جينيراسيون نيو خاطر طونك لو سيستيم سو ديموكراتيز طونك لي بارتي بوليتيك تيجيدن طونك اكزيستت لي اسوسياسيون طونك لا جوستيس تحسوا مما نيس بروتيجي اوسي ما كان من لي زاني 70 عندها لي ليبرتي بوبليك انديفيدوال ايتي ريبريمي. C'était pas facile, pas évident du tout pour qu'un magistrat puisse faire un petit effort pour que la justice soit rendue conformément au texte de la République. ما تشيغ مزيكينا تصنع هذا الصح امانه والغاله لي دوسيي قرحت مليح. قيمي كيد نغمس نعم قيمي كيد نغدينا عناك مسا يتميمون ادو غالا غرغورك سليمان يعني مثلا مسا يتميمون محمد دي هضر في ثاغ في لا جوستيس ماشي د الحاله يصفرحن خاصه هي كانت دنوغال منفغو يعني منفغا نخدم ثمورث نغنفنو ثمورث يعني سعى نلساس الصح ثاغ في لقتي لي انديبوندون تم كيدينا يتميمون محمد ولكن انت وليدي ثاقيرا يقين يعني من زمان ديني سي 62 لا جوستيس الجيريان n'a jamais été indépendante. تيدت ذيني لان تاخذمت ناخ الشرع ديال الجزائر سمثا ديال العمر الذي منون سباغيمي ديما ودي يطفن ودي يحكمون ديال الجزائر كان ديما نسن اسبوسيكات والد مرات تو لي بوفوار اكزيكوتيف ديال الجزائر ني ذا خيفسن وسلوين تيكدو ذا وهذا الشرع يدا بوتفليقه كي كيتسمكتا جوج لا فوستا اول ما يخدم ان سيمينار لي جوج لي افوكا 2006 يناتي يستعرف ان باللي الشرع ديال الجزائر ني با انديبوندون ثلاث 18 سكواسن بعد ما كتف الحكم ويسير مي با غادي يخدم دي ريفورم كزمان هذا كنت تصويره يقرزن يتخدم تخاطر ديال ثمورت يقفنون تيمورا الشرع ما تصعد الشرع يمونند هذه يبذو وهذه يحاسب استخر الهمل استخر النوبه شكيب خليل الخليفه فريد بجاوي طاسن تمثال ابريد سماره مالو عمار غول طاسن تمثال قاعدين ورا عادي نوالا غاسبو ساكيا لو فيرديك دو لا جوستيس تمثال تنطلق القبائل جوج في واحد شحال يموتون لا دي سيني نوار في كيمارا تمثال ديال غاسبو ساكي الشرع مالوروزمون افيك تو مي ريسبير كو جو دوا او جوج او افوكا ولاش الخدمه القاين ولاش تيفرات ولاش كنقارن ثموغلي صحاني فارزه نيك زمان سبوساكيا هذا بنوت واضحه من تشرع كاع الجزائر غافا كيدني اين كيقدروا السناكيا الفساد كي مرا يقولون نظر مقرون دي ثمتي الا قاتدني يفكا اطان اون كرزاره غي تمتي غي وقدو سمثا الشرع ثلاث بوسا كتفضل ان افوكا نا جوج هذه هي كوا تزما دي يخمل خماينس باسكو يا دي بريسيون اما صور سيدي وين دوله ذاك يقصد اجا درميين لا بوليس لا سيرتي دو مانيير جينيرال اما صور وذي يطفل الحكم دونك في كيما لي فاكتور كيما النصر جات سبوسيكي الشرع ديال الجزائر هذه ولا غير فير ميم لي رابور انترناسيونال شحال دبرد كان تصويرون كرزيرا في الشرع ديال الجزائر نبلي غاسبوسيكي الشرع ديال الجزائر il subit des pressions de la part des institutions de l'État يراسن تسلوي نتيكدو ذا دونك في كيما راه يجي سبوسيكي الشرع الجزائري غير فير استخر النوبه استخر وقف في استخاره كيف غاد تسقسي سليمان اسك تواليض باللي يعني سيلي توشد في استخر عبد الغني الهبل انت يقلن يعني لو بروميي لي موجاج ما زعما دنيني ثنيض اول باللي ينافي تصيدينان باللي يزما الحاله اول ايدينا
ذوينا يقلان ذا السبة مقرات يعني ما تبغيض انت يناد ما تبغى تحرفض الفساد الى قتل زديقض ولكن وكذا قال لي موجاج قدرني اسكو سي لي يعني ذوي كذا قال نقارفن عبد الغني الهام زعما الدنيا ميم il paraît que même دنوات مثني اللي يخدموا لي دوانيي لي بومبيي استخرنتن دونك شنو كاين يقرب وين سانا كل علاقه لا فامي قالها مالك سنتن دونك سي توفي نورمال تاكي كانت السباكه دواكاش تحت السباكه انا واني فانا حارب الفساد قضيه جديد تاكي السباكه خاطر لو فيريتابل بروبليم سي بوسيغي سي لا دائما نوع كي لا لوت كلانيك يبقى شوش الحكوم خاطر الهامل لا يعني نوري تيدينا فولا قدنا باللي الهامل يلا يزرى 2 سيمين افون ما قبل لا دينا ولا سنه سمانات ما قبل الا يزرى باللي يتوكس ويزما الحال اولا كيس النافذ خاطر الا يزرى من قبل باللي لا يتوكس اي غير يتوكس ديال الوقت اللي خاصه باللي الهم نزرى باللي يقرب مليح السلويث انت مورث الجزائر اي غير الفوسي فوس نسلوين تيذوذا ويقارن تسو لا ايتي نومي اون 2010 من بعد من غان علي تونسيه دونك ويا نقدر نصاير سميث ضرا لا فيرني لا كوكايين وينات سميث الهمالي الذي يقيد يونات امريكان تيكي جوث تدويلت وحارف الجريمه يعد نيت ليسا ينغلى في الامور نداخل لي مينيستر يعني لا دي جي لي بروسون دي جي سي الجيزيان ديك تمزور تي سنات ميد يغال الوهران دونك كاز كانيا سلاز كانيا البارك على حساب يسالني ديفان النصار اننا كيغاضي الحال انك يخمن البحث ياخذ شوفيري سو بيرسونيل اوثار جينيرا ديكشم دونك اننا كيخمن كونفيرونس دي برايسنيا انا غماسني ايتي سقسان الباريك مام نوجا عندي كناس لا كيستيونير دونك زعما نشد دار وكد بلي كيعاين السمانات افون استخران دونك النا داولني ميتي كوك سي دي فاتاليتي لو بليز امبورطون ا سيغير سي كو نو سوم اون فاس دي ريجيم اوتوريتير des régimes où ils startent la légitimité populaire, des régimes qui ont confisqué la voix du peuple. C'est qui تمزورو تيسنات أمري سي هو حارب الفساد ويتغيمارا أمي قالك بوتفليقة بدي 99 رتورة يفات ثمور ضام راح الفساد أشو هذه يجينا 100 قريبة تفك الموند داين اسمها با 10 وقورنا دي حارب الفساد دونك تاكي تنقيت تمزوت هذا فو يقول يسعى لما النصر هذا فو اكس نغانا في ليزانتيرينيس المكتوره راه يكمل وذي يقيم ديال الحكم غاف ثوزين 5 يسكوسين يديدون وكي يعني تمزوروت اكيد سميك تاكر اسمي دي فرح تبون انا غدا فاقديم امن زوس وحارب الفساد اشو سيدران إنه جا لي باترون دي باترون اكسنت اسمي دينا بوجار السلطان يجي لفو 8 بليكسير سين زمامات بوذي يوكرن دي ثمورتاكيه بوتلقى يكسيت مينيستر ديتا اسمي قصدي مرباح يدي سوف غيتفسر بلي حال الفساد قزحنت بوضياف ديال ولكن نعم لنا تصل حوايج سليمان الى دي ريمور اغميس ليبرتي هضرت في الناس باللي مام يعني حداد يزمر الحال يعني il va être inquiété il va faire l'objet d'une enquête ادنو غلف ولا واكش باك داك واكش تشدا واش سكي حدد هذا كي باري يتسكي كيوت انت ذويلت اللي مع من الارزاق تيجي ما دينا ديال الجزائر وسعينا راه كلف غاسرتي يوكنا في كناز لام قران يخدمت وتخدم الخدمين طريب توفيق قدو على غرغورك يعني التصي سقسيني قال لنا في يعني في لي موجاج كي نثاقره ولكن سقسي مقارن اتصل في دي قارن يعني امك الجزائر زعما تكمل الحاله ياكي اتصل الحوايج راه يضرون ونزرارا عند غير الحول الجزائر ولاش الصفا ديك السن يا بوكو دو كيستيون اتصي سقسيين يعني امك راه الحول الجزائر كتكمل ديال الحاله ياكي سامورثنا وطفارة غافريدن العاليون ذي 62 يوكلنا نسيوض الصيغ نستقسي أميك تكمل الحالية زعما غادي لو سيستيم il a été toujours comme ça. ذا شو comme tous les systèmes, tous les mécanismes حوجنا un certain moment des أزفدلن هدفن يفردن النظام أثني جن أذ كملن ذكوريد لان الساقين نكيني à mon avis ce qui se passe c'est que juste en plus d'une lutte clanique parce que il faut savoir contrairement à mon avis je pense que Bouteflika il ne sera pas
candidat en 2019. Actuellement, ce qui se passe, c'est une lutte entre le système Bouteflika. Est-ce qu'avec le système Bouteflika, au-delà de 2019, il y aura une reprise en main des clans Toufiq et Mix Saoud Bouteflika et Oukharifen. Et استخراجي نقولها يشم الكفران يزفغان هذا خدمن الكلون بوتفليقه ما كندنا باللي الهامل ذافو سيفوس نبوتفليقه يقلان يعاونيث دي سغيميتاكي اي l'instauration du système Bouteflika, amik عن السوض نخمم باللي الساقيه وين دي بوين يراث كاين ذيك جور لوندومان اتستخار دير نتا وشوك غارا باللي سي une lutte clanique entre les clans principaux des X-Naran en 2019 mais ذفران ذي يون تفاميلت X-Hagin Imanis en 2019. Donc, c'est l'effectif de la police, c'est un élément à prendre en considération. L'effectif de la police de 1990, il était à peu près entre 35 à 40 000. Aujourd'hui, l'effectif de la police est de 200 000 éléments. L'ampleur ou le poids qu'elle a pris l'institution de la police de Timour-Tana est très très important. Il y a de quoi se poser la question, est-ce que à Saguir, Machir, Zilkhouf, l'institution qui est l'armée, face à la montée en puissance de la police? Et ça, il y a un autre aussi élément très, très important qui on l'a, le système, à chaque fois, il y a dans une situation de crise, c'est le régionalisme. Parce que il a ils viennent tous de la même région. Même si nous connaissons, Gaïd Salah, elle est de l'Est aussi. Parce que l'ancrage Inès a dit l'Est algérien. لأنه قاعد يقارن باللي ذا مشوا يتمشاون لأنه قاعد يقارن à partir de 2019 سليمان توفيق باللي لا كيران طمع الهام البشري يسبد ديمانيس يعني ارتفع نتاكين زوج 2019 وبالك قايد صالح ويفرحاره شياقي نروح بالك مثلا دفك ثم اول فلاس نروح من بعد نروح مثلا اي تميمون سي محمد يعني دو غالا ارغورك نزرى يعني ما نبغى نخدم نغنفنو ثمورث يعني يقفنا في الصح يقفنا في الساس باش نروح يعني pour faire d'un pays développé la justice ينس الى قاتلي ان موديل يعني اتيلي انديبوندونت ولكن دي تمورثنا ولا الشياقي كتيني ام كراس تواليد لو رول ذي الوقت يعني سورتو لو رول دو لا سوسيتي سيفيل لو رول يعني دو ليليت لو رول دو لوبوزيسيون باش يعني باش هذه اللي نفدل دي تمورثنا على كل حال خصني يون سواء فكني غتصاكي دي فرنسا يون الماجسترا يون الجوج الناس يروحوا ورسيون الناس على خير الناس على خير اش واش دوري الناس يساعد ضروري يفكر بان سيرفيس ان فافور الناس لا جوستيس فرونسيز رون دي ديسيزيون با دي سيرفيس الناس كي نتواخذ ما غير يخدم على فافور c'est-à-dire يونا مدينه ça donne à méditer. الناس سي تزوارا يعني توفقن ولاش الحاجه يقبلوا الوحدس. لا سوسيتي سيفيل دوا سامبليكي. كولي الشغل اللي يعني راه كان بارتي فوت سي لا سوسيتي. سي دي جون سي دي نخدم البوليتيك كاين دي بارتيين شفغن دامنوا هنا 100 الشعب كاين. صافي كل يوم ندايلا امس جرنان لافوكا وين لا لاسوسياسيون داخل السبور الحاجه الا تديني وتسقوا ذرا يتمورتي كيف اللي يعني تدخل القانون تسقوا ذرا ولكن السي اي تميمون يعني ما توالي اولا قرد قرض اولا اكس نزل
ولكن سي الجهه النظام لا سوسيتي سيفيل كاع توالي لوبوزيسيون ياكين وثدوك لا ولا شا صنفار اثني جمعان يعني ام كيزما الحل موتيفي سيت سوسيتي سيفيل يثعيا ولا نتاث يعني شاك فوا كالي ديريير ان بارتي اتفهم بعد البارتي ياكي شمسين ثلاثه وغالن لي مينيستر ومن بعد فغن افو صنفار يقلان صنفار لو بروجي انيسيال ذوا كذا الشيك ديالي وفقرا تصطس وكذا رايت على كل حال قدره مليح مليح بصح وفقرا ما يديروا دوكنا البارتيين ماشي سمسات دوكنا ما هو تخسر بارتي كل يوم يخسر بارتي سي فان فلاس هذه واليوم لا ويلي خسر لي بارتيين اللي تفهم النظام كاين جنا 60 رسا ويا ما تغنينا كلاس باللي رشوا الكرزن الويدا كي قال دخل نظام النيكس يعني بارتي نيكا يقبضن ميم الجهه ديال مورد القضايا فاش وانت النظام ويجي راه قال بلي الجهه بورتو اختار انت مي ماشي تمسك او بارتيو البارتي يقول سي سا لي برانسيبينو سي سا فيلوزوفي سي سا سون ايديولوجي يتناغل والي كل يوم يجرب هذا والي كي نفهموا دراك البارتي نجا خاطر قرينا تهضر سيكيو سيسمو ضرافوكا ومين سوالي نخدم الفرق جار فلان مزرعه انا هو يدي قرن باللي كل تكواس باللي لا جوستيس وتقايد راه مسكر زرو الصفراحه راه تنظم تاكينا تبوس الجزائر باش كنا تتسجم نغد كي جو سوي كونفايكو بلي سي ان بروجي لم تمسرتو منه القايد ماشي ذا مسلاي امنوا غيني يبو بيسيانا جايرين هي سجاريس ما زمنا ديال تفتاكم تجيولنا خاطر الصاغه تصدقيني sa philosophie, sa doctrine venant de Steven Vesenusti. La justice a été manipulée depuis 62. السبوسان جوبيان تفرج الوغيتا جينيا ولما تخدم الجهود مقرحان يبقى كلا تفا طيب يا اختيني اسيت ايت ميمون اختيني قليك ذي التيرا يعني ذي سور لو تيرا امي كيزما الحاله تفا ثاغ باش تخدم الخدمين الصفا باش تيلي انديبوندونت ايوا كي يوث السبه تم قرض من بغا لي افدل ذي ثمورتنا باش يفلوس ثمورتنا سيلي غاتنسيلي نفكيني وين مسيو ودنا هاد الضراره يعني بغا غتفكر يعني اون اناليز بارابور ا لا جوستيس كومون ال بو اتر انديبوندونت كومون بو سورتي نعم وي لا جوستيس باش تيلي انديبوندونت دابور فهم زواروث تيلي وقبل تيلي دون لي تيكست تيلي او بلان سيمبوليك اما راه فاضل كشتيني لا photo du président dans les tribunaux. Ça donne à réfléchir quoi? C'est l'exécutif. C'est le pouvoir exécutif. Le pouvoir judiciaire. Par exemple, déjà l'image que renvoie une scène pareille, et ça renvoie mal. Mais le président, bien sûr, c'est le président de la République Mourti. C'est pas ça le problème. Le problème, c'est quand moi je rentre en tant que citoyen, déjà au plan symbolique, au plan psychologique, je vois le président dans le tribunal. C'est qui doit être intéressé. نعم سيت ميمون انكس اسني ناثن نكس لا فوتون نوس الويت كذوذا اسكون ريغلي لانديبون ايه ولكن اسكون ريغلي لو بروبليم باسكو لا جوستيس دنتثي قلان يعني ذا الساس الا وين النظام par exemple le conseil de la magistrature il faut pas qu'il soit désigné par le président de la République. Moi, je ne parle pas de la personne. Je parle de l'institution. Le président, ce n'est pas vraiment débat. Sur l'exécutif, il n'a pas à se mêler. C'est la désignation du conseil de la magistrature. À se mêler les magistrats. À désigner les magistrats, leur père. À désigner le chef de l'avancée déjà dans la décision, dans les prises de décision, dans ta sécurité, dans la sécurité du citoyen, à tous les niveaux. Les juges sont plus ou moins indépendants, c'est déjà un pas. Mais l'extinction, la Constitution, la justice représente le pouvoir judiciaire. Pouvoir, je ne parle pas de fonction, pouvoir.
avec ses prérogatives et tout ce qui va avec. Malheureusement, ce pouvoir, il n'est que dans un texte constitutionnel. En pratique, les magistrats ne sont pas indépendants pour élire, pour désigner des magistrats pour prendre et gérer leur secteur. À ce moment-là, ça pose problème. Ça pose problème, sérieusement. Quand vous voyez un procureur auquel la loi confère le pouvoir de se saisir, de s'auto-saisir dans certains dossiers, et qu'il ne le fait pas, il faut se demander pourquoi. Il le fait quand il le fait. Pourquoi il le fait? Voilà. C'est تمثال كينيا. Donc التمثال اللي قاعد يسقر ما طاش لقى تمثال مليح. C'est pour ça c'est un vrai combat. C'est pas un combat facile pour l'avocat, mais c'est un combat quand même qui doit se mettre se mener parce que c'est un combat noble. Je considère que ce combat il est noble. Ben écoute ça شي غير كينيا. يمدوكاني ومن كينيا أذكى هذه السفارة لما أنا الكومبا ما كيني دان افوكا يشبه ربي نخدميت يوكل فيها شن الجيل اللي دونا زكا خاطر تناغنا راه مدني ما نسن تناغنا مدني والجيل دي ادي سنا زكا Très bien. قيمة كي نغمس ايت ميمون محمد الدغال غورك توفيق الدغال غورك تري رابيدمون ومازال ان الوقت مكرا تولي الحاله يعني اذا شفت لي سيناريو راث الحوار غورسن الجزائر سيكون مكيدينا مثلا سليمان لانوي التصدي قرن باللي نروح السانكيام مونداياكي لانو قاعد يهضرنا في لا كونتينيتي دو سيستيم خاص ذي الفلوياكي راه تعيش الجزائر الفلوياكي يعني يحازيوك يحرشين هاد نهضر في ايكونوميكي ذي الحاله وكس فرحنا راه الحاله امتي ذاغن نهضروا باللي يزما الحاله ديالي اصنفار يعني ان بروجي باش تحبس المعاونات لي سوبفونسيون سي الجهه اللي نظن قلنا رسالتي غير نتولي يعني لي موجاجاكي دو هو ريسبونسابل وراد نهضر في لوت كلانيك كي سي انتونسيفيي دي ثاقراياكي ذا شوت لي سيناريو ارات الحوار ورسن للجزائر. Les scénarios imaginables, il y en a plusieurs hypothèses. Mais le plus important pour moi, et je pense vraiment que le scénario principal, ينزمر فيك ديشا دي صح الشعب ذو شتايا. خاطر ما يلكا وفدل عطاسي مفدلين يقلان مي من فدل أين soit quelque chose de positif qui va se répercuter sur la vie quotidienne des Fegzoud, أفدلاقي وثيعنرا. سورة من نتفض أحريش وفدل لو سيستم. وكذا غسزكا أدنا في إيماننا إمذناقي يستخرن هادو غالن سوذ من نظن سوذ ما يسعان أكيميرا نكد أمذيا ذي شكيب خليل ذكرت وبراح في اللاس يوكار يخدع يفاغ ذي طاقة يكشمد ذي ثبورت أرسا وريفان أمك يندح كان في اللاس أسكتيذت نغض الكذب يعني دنا لا جوستيس نتمورث النار وتخدم راه الخدمات يتينا إذ صح ذي سمورا إذ كان القدر يمانس أفضل أن نظن نزمارة نولي ذي ذم ساعة أميك باسكو تينا يتيذت تينا أهاث خاطر ما الذي مشيونا كيان بوي راسن يفاني ناس كشينا الحياة تفنض وكين النوميث أكذوذ أرسا وتدي بيضرة هات وظنسن أين يعنان مشيون في لي بوست اي لي بريزيدونسيال باسكو ça a été toujours comme ça. فضل يزمرن أدياوض هذه حاز أكذوذ ذي لا فينيس كوتيديان ما يلي أتصوضن وزمرنا راه الغاشي غاد قبلن 18 سن نيالاس ذي بوسوفر نتوتشيت أما ذي الصحة نسن أما ذي لا سيكوريتي فيزيك
إنسان ما إلا نصوض له لا يقدر ثمورث أتصوض أروين ونسلم راه استرضق يرسن وساع خاطر يعدا ونشتاقي مي ثبض سواث عندها ودو فينا راه بويس تغلبن غفايض سكرنت كوكدوز ذا يجي يزمر يون هذه السيول الشعب وغلينا راه ذي لي مانيبيولاسيون بوسيبل عندها يزمر الناس يشعلن لامبورت كال مومون وهاث انه من شعلنت ذي ثمنات اللقبي اي تميمون محمد دادو غالغ الغورك ولا نقارو اللي نعناياك ام كرا السواليض كرا لي سيناريو ارزداف يعني يتراجعون تمورث الجزائر خاصة يعني أتص إموسناون رد قرن باللي تسويع تصفر حالة تولي نيفو يعني نهضر أين كريز ملتي ديمونسيونيل ساقي لي موجاج دو ريسبونسابل بلا ما نزر هذا السبا لافير دو لا كوكايين يعني لا كونتينيتي ويقاذي قلنا رد قرن باللي إلا قاتل اون كونتينيتي دو سيستيم ناخذ شو خدم عبد العزيز بوتفليقه لو سانكيام موندا وكيوك اللي يعني الطاس وكذا يقارن باللي سي دي سين دانستابيليتي اثمورت الجزائر. كاين وانا نجرو تاع الغرف الاول. ادينا كان ان شاء الله ماذا نقول وقلوا ناس الجزائر. زايا. نعم. سلام. اتسلى سي محمد يعني وكذا امنوا جنسن ما الا ان شاء الله هذيك كان يسلوا على السن خاطر وكيت استخرنا كان لو كان زمير نونين ولا استخرنا وكي النظام وكي نوميسن السنيسن سيت اون لوت جالسن سي الي بيرمانونت الناس اسمها فاكو وليم زعما الناس هذه كرايه راسل وكي نزرع شحال هكا كي تغير الحال اون طونك افوكا اون طونك سيتوان سو بيي يغير الحال ما الا يجلون لا جوستيس ونزرع عندها دوفا لا جوستيس عندها دوفا ونخلص ونزرع نكوني وناريف با سيتوي نعم ونزرع ما فلان تحسب نزرع الصح يخدميت ما غوت يخدم انا ولا شي با في مي سون فو نعم يعطيكم صحة يعطيك صحة مس ايتميمون محمد كي تشكر غاتصك دنيا ثنميرتيك صحيت مثل اللي كينا غادي ثدول تبوساكي اولا نقارو سليمان اسقسي تسليطيد ام كرا السواليض خيرا يعني لي سيناريو غادي يلحون على السواليض الزدات تصدي قارن باللي تسويع ثو تصفر حاره كان يعني شو دينا مثلا ايتميمون محمد اللي قال ان شاء الله نقولوا ناس سقرون ناس ثمورث ولكن لا سيتوياسيون تاع سيتي دي قارن اللي طري كومبلكس بصح انا صار تشود ثيرسيام كان ثيرسي تشود امون زعما مشى الطريق ما الطريق راه مثلا توفيق ند بوتفيق تروح على 3.5 قال كي غادي يروح على 3.5 صوف ملكي لان على ديرنيير مينوت ما كيدينا سدس البرز خاطر ما تفوض لانستيتيسيون ميليتير تسودان العسكر سلم داد قايد صلاح يعني مزيكوتي دينار خاطر نكون قارد سلاين يا القرار قايد صلاح الى سوتيان 5 موند لا جو سوتيان 5 موند تسنات لا ثلاثي منت ماذا قلا صداخي لا جوتيس النصر اتفض جوج تاك ورده جوج ديال لا كوربسيون نكمل بوشيت نفضل نيك لي جوج اكتي كاين دونك اش يقص لا رينوفاسيون طال تاع كول